هذه بالدقيقة الرابعة زيد تحسين حولها بصورة خاطئه. طبعا كانت المساحة مفتوحة عند زيد تحسين، حولها لاكام هاشم. يفترض جلال حسن لما شاف الكره صعبة على اكام هاشم يخرج لها ويشتتها. شوف هاي هنا بالضبط راح تبين، هاي صعبة جدا على اكام، كان يفترض جلال حسن يطلع لها. وايضا هذه المساحة لهنا، هذه المساحة زيد تحسين كانت مفتوحة، اسهل من ما يحولها لاكام هاشم، وكان هذا اللاعب كان ضاغط على اكام هاشم. فللاسف اسوأ مباراة الجلال حسن واكام هاشم وزيد تحسين، نتمنى ما تتكرر بمباراة الملحق ايا كان المنافس. نقدر نفوز، نقدر نتاهل، ولكن اللاعبين لازم يهتمون بالجزئيات، وهذه من ضمن الجزئيات، وايضا يصفرون اخطائهم، يوصلون الى اخطاء صفريه. 90 دقيقة نقدر ان شاء الله نتاهل من خلالها.